انت راح تقدم للدخول بكلية الاركان هالسنة؟ لا، ما اقدر هالسنة، بس السنة الجاية ان شاء الله. ليش؟ انت ما صار لك 4 سنين ضابط؟ لا، هسه دخلت بالسنة الرابعة. ليش، انت شقد صار لك ملازم اول؟ كل شهرين ثلاثة بس. وشنو بيها كلية الأركان؟ من يقول واحد لازم يدخل بكلية الأركان؟ ما حد يقول، بس اذا تريد تصير خوش ضابط وتحصل على قدم لازم تدخلها. زين يا أغاتي، بس انت تعرف ايش قد اكو بيها دراسة قبل ما تدخل وكل الوقت اللي انت هناك. اي تمام، واحد لازم يشتغل حتى يحصل الشيء اللي يريده. تعرف، اريد اسافر لامريكا حتى اكمل دراستي. صدق والله؟ وش راح تدرس؟ راح ادرس هندسة مدنية. وكم سنة راح تطول بدراستك؟ 3 سنين تقريبا. وبعدين من تجي ايش راح تسوي؟ اريد اصير مدرس بكلية الهندسة. الله وياك، تروح وتجي بالسلامة. الله يسلمك، اشكرك هواية. أنا مهندس اسمي بهجت، أريد أقدم على شغل هنا. أهلا وسهلا، أنت خريج بغداد لو الموصل؟ أنا خريج كلية الهندسة ببغداد. وين كنت تشتغل قبل؟ كنت بالجيش بصنف الهندسة. كم سنة قضيت بالجيش؟ 5 سنين وشهرين. زين، هسه تفضل وشوف المدير. شكرا.